شوف يا حبيب قلبي يا ابو طارق. هل انت رفيقي من زمان. صح. ولذلك تقول عندي ترحيبيه. إيه. عطناها. يقول شيلوا بالالحان يا مرحب بكم، شيلوا بالالحان من خاطري فاح طيب ولاح غيم وطاحت ورود، يا مرحبا والغلا يا مرحبا والغلا داخل عيوني والوفا بان، ترحيبة كلها ورد بخاطري وازرق العود، اهلا هلا بك عدد مناحي زاد، اهلا هلا بك عدد مناحي والاغصان غراد. الله الله. وهذه نقول شيلوا بالالحان من خاطري، شيلوا بالالحان يا مرحبا بكم، شيلوا بالالحان من خاطري فاح طيب ولاح غيم وطاحت ورود. حقيقة ابو عبد المحسن، انا قبل ما اطلع من هذا، الاخ الصديق والرفيق والرجل اللي حقيقة انا بعد الله سبحانه وتعالى له فضل علي، بعد الله سبحانه وتعالى الله يسعدك في الاعلام. يا استاذ محمود طلعك كثير ها؟ وساطة طلعه واجد مرة خله مرة، ايوه كذا، خلي الشاشة عليه على طول، سيبها عليه كذا على طول، احنا بنتكلم ايوه خلها عليه. الله اكبر الله اكبر. ها ابو شوي هو كذا. اقول لو الحسيني فيه ما قال لك كذا والله. الحسيني يغار منك ولو طول بيزعل. وش الاتهامات اليوم؟ لا اقول لو الحسيني فيه. ايه.